اسعد الله مساكم كل خير يا حبايب قلبي. الحمد لله على سلامة امي، طلعت من المستشفى البارح مسويتين ليزر عيون، وان شاء الله انها ترجع نفس نظرها قبل وافضل. بس تكفون يا حبايب قلبي لا تنسونها من دعاكم، تراها في حاجتكم الحين. الرجال شو يقول؟ اليوم هبوط. شو يقول؟ يقول اسعد الله مساكم في الصباح الساعة 6 الصباح. يا جماعة الخير والله اني ما ادري كيف طلعت. اسعد الله مساكم، اسعد الله مساكم واسعد الله صباحكم كلهم، تستاهلون. كيف؟ حتى ملابسنا على البرد. جاهزين تشوفون معنا ثاني يوم بجورجيا لنا؟ يلا let's go. تعال مشينا تعال. بسم الله. ها الرجال دورك حلبة. رايحين للجبال القوقاز، هذه هي. بس كم باقي وناصل؟ ما ادري يا مدير. وين؟ كم باقي؟ كم باقي؟ باقي تقريبا ما ادري كم؟ نص ساعة اهم شيء انا اسال بس مع اللفات كلها كل منه. مدير كيف حالتك؟ كويس؟ بعد خير والله نزلت البرد ذبحني يا وجه الله. بس مهما كانت الظروف ما لازم تلبس هنا تفطر. المهم ان ما يذبحك، اهم شيء انك تدفع على البرد على قولة امي. لو تلبس ويش، لو انها خيشه تدفي البس، ما عندك مشكلة. ها عشان نقدر نستمتع ونمتعكم معنا. الحين نقدر ننزل. الله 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 الله. ما نسوي في احمد مقلب، بنفك الباب. والله صح عليك. كفو كفو. الله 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 الله. ترى منخرج منها من الصدق. هو شوف يصور صور صديق انتبه. يا جماعة الخير برد برد. يا جماعة الخير تشوفون النهر اللي قدامكم ذا، تدرون انه مصريين من هنا من هنا من هنا من هنا من هنا من هنا لين هنا، وصلوه لدورة المياه وانتم بكرامة. شوفوا يصب لحد الحين ذا المويه ذي من النهر اللي قبل شوي. اوريكم، تصدق احمد ولا ما تصدق؟ ايش فيه؟ ايش فيه؟ قلت المناظر، قلت المناظر ورنس يا حمار. انا اعلمهم اعطيهم معلومة جيب من يغسلون من الحمامات. ما يغسلون بالحمامات، هذا انا نقول لهم المويه. طيب المويه النهر ذا يصب في شو اسمه في دورة المياه، مغاسل دورة المياه. طيب حمام جنبه حمام يعني مغاسل يدين. الله المعلومة اللي الله يحرمنا منها، مغاسل يدين. بطلع فوق يا جماعة الخير، شوفوا فوق ذي أول خطوة. هلا كيف أطلع الحين؟ بسم الله. لا دقيقة، ثبت ولدي. نروح فوق نشوف. انا طالع للجبل، طحت الشوك دخل في يدي يا جماعة الخير. شوف بس لكن ما نبلش. طلع بجمان شوي شوي. والله الطريق ذا ما يمشي فيه الا تريلات او شاحنات اللي هو هلا. ذي جاي بالغلط. هنا حاطين لوحة حلال، يعني المنطقة ذي منطقة غنم. شوف الحلال ذاك يشرب من النهر ذا ويفلي هنا. يا احمد هذه وش؟ يلا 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 بجمان، مشينا مشينا. تبركش، اركب اركب. الباب كيف ينفع؟ اركب هنا، يلا يلا تعال تعال. يلا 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 يلا. وانت يا اخوي الباب كيف يفتح هذا؟ انقز كويس، انقز يا بجمان، انقز. هات انقز يا بجمان، تراك خفيف. مشينا مشينا. يلا تخونا، خلنا نخونا. مشينا. انت بترتيح ترتيح ترتيح. انت وين يروح؟ انت بترتيح. هاي هاي مشيش. مشينا مشينا بجمان. مشينا، الله يقرحك. مشينا. ها يلا مشينا. ترى سواق شوف. إيه. يلا لف لف. والله ما ظني. اجل انت اجل. مفقوق زي دوب تزعل السيارة. احمد احمد العلوم. ما عليك من الحين نروح الحين. احمد احمد. انا ولد. يلا امشي امشي امشي. دفة دفة. عشق عشقها عشق. لا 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 عشق بس يمين يمين. لا والله هو كذا معلم. ما عشق زي كذا امشي. كذا اوتوماتيكي. يلا يا احمد امشي امشي. يا هلا يا وليدي، هذه الدوادمي يا وليدي. دوادمي ايش؟ الارضية تقول لها دوادمي. لو قاعد لو اني قاعد عفيف ممكن صدق عفيف هذه، ها ممكن صدق. هذه يبغى يوخر عنها، ابغى يخليني اسوق يا رجال. النحس ايش تبغى تقلبنا انت؟ فكر ايه تستحها بس على شوف شوف شوف. هد هد انت روح مع الرجال بس روح فرنسا على ما احنا نموت ناخذ يا غبي. لا يمشي هو. اوه غدير. اوه نشابنا. تقطي انت. اوه نشابنا. ايه تعال تعال. هلا. هنا القيادة مع بجمان، والله يستر. بجمان تسوق. تعرف تسوق. ما تورطنا. يلا. يلا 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 يلا. لا اصبر اصبر اصبر، بدايتها. اصبر. هي رجلي. يلا يلا امشي. فارج. امشي. ها شوي شوي. صورت؟ ايه. بجلس هنا ضبطني. يلا يلا. ها شوف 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 كذا. ضبطني. ها دقيقة لا تصور انت ولا شوف زي كذا. الاجواء بينه. اوه الاجواء حلوة. حيا الله حيا الله. منك العيال ومنها المال. لا اسف، منك المال ومنها العيال.